مرحبا. إذا كنت مثلي فقد تكون صباحاتك بطيئة جدا. ضغط زر الغفوة مرات أكثر. أريد الاعتراف بها والوقوف تحت الدش في انتظار أن يذهب النعاس، لكني قررت تحدي نفسي بهذا التدريب الشامل للجسم. بدل التململ في الصباح سأستفيد من ذلك الوقت الضائع لأشد جسمي، وبعد شهر واحد فقط أنا سعيد لأني فعل. إليك ما كنت أفعله. 1. القرفصاء. قف مستقيما بقدميك أبعد قليلا من عرض الكتف، ثم اثني ركبتيك وأنزل نفسك ببطء على كرسي وهمي. يمكنك استخدام كرسي حقيقي في البداية. أبق صدرك مفتوحا وانظر للأمام، ولا تدع ركبتيك تتجاوز أصابع قدميك. يجب أن تكون مستقيمة تواجه الأمام وليس الجانبين. اثبت في أدنى نقطة لبضع ثوان ثم عد لوضع البداية. يستهدف هذا التمرين كل عضلة في ساقيك بدءا من السمانة وإلى الفخذين، كما يشد عضلات المؤخرة وأسفل الظهر. قم ب3 مجموعات من 12 مرة. أضف مرتين كلما زادت قوتك أو استخدم وزنا إن وجد. ضعه على كتفيك لكن احرص على إبعاده عن رقبتك لتجنب الإصابات. 2. لوح جانبي مع رفع الساق. هذا التمرين يبدو صعبا قليلا في البداية، لكنه فعال جدا لتدريب عضلات البطن والمؤخرة والفخذ الخارجي. ابدأ بالاستلقاء أرضا على جانبك بساعد واحد تحت كتفك مع ضم قدميك. شد جذعك وارفع الوركين عن الأرض ليكون جسمك مستقيما من الرأس إلى القدمين. يمكنك دعم نفسك على كوعك وعلى ذراعك المستقيمة، لكنك ستحتاج لبعض مهارات الموازنة. ثم ارفع ساقك العليا في الهواء وثبتها لبضع ثوان وأنزلها. قم ب15 تكرارا ثم بدل الجانبين وقم ب15 للساق الأخرى. حاول إكمال 3 مجموعات لكل ساق. 3. لوح مع الركبة إلى الكوع. خذ وضع اللوح بمد ذراعيك لتكون تحت كتفيك مباشرة. شد جذعك وأبق ظهرك مستقيما من الرأس إلى القدمين. تذكر أن رأسك يجب أن يحاكي رقبتك. حيلة جيدة أن تختار بقعة على الأرض أو هاتفك لتركز عينيك عليها. اسحب ركبتك اليمنى لأعلى باتجاه كوعك الأيمن ومدها للخلف دون تركها لتستريح على الأرض. ثم عد إلى الكوع. قم ب3 مجموعات من 12 تكرارا لكل جانب من تمرين النحت الأفضل للجذع. 4. تمرين في. استلق أرضا على ظهرك بذراعيك فوق رأسك. شد عضلات جذعك والبطن لرفع الساقين وأعلى الجسم ببطء عن الأرض. يجب أن يصنع جذعك وساقاك شكل في. يمكنك محاولة لمس أصابع قدميك عندما تكون في وضع القمة. اثبت لثانيتين ثم ارجع ببطء لأسفل. هذا تمرين صعب جدا، لكن حاول القيام ب3 مجموعات من 12 تكرارا بفواصل 30 ثانية بينها. تذكر أن تتنفس بعمق خلال التمرين، لأن حبس أنفاسك سيضرك أكثر مما سينفع. حاول البقاء في وضعه لمدة أطول كل يوم، وبمرور الوقت سيقوي التمرين وينحت عضلات البطن السفلية والعلوية، ويحسن توازنك وثباتك، ويشغل عضلات الظهر. 5. رفع الساق المعكوس. اجلس على 4. ارفع ساقك اليمنى لعمل خط مستقيم من رأسك إلى أصابع قدمك. ابق في هذا الوضع لبضع ثوان ثم اخفض ركبتك إلى الأرض. قم ب15 تكرارا بساقك اليمنى وكرر الأمر مع اليسرى. حاول عمل 3 مجموعات لكل ساق، وتذكر إبقاء الوركين على الأرض طوال التمرين. بهذه الطريقة ستحصل على أقصى استفادة من تقوية ونحت عضلات المؤخرة والفخذين والمعدة وعضلات الركبة. 6. ركلات الحمار. نفس وضع البداية لهذا التمرين أيضا على 4. ارفع ساقك اليمنى لكن حافظ على ثني ركبتك 90 درجة. اثبت هكذا لبضع ثوان وتأكد أن الفخذ العلوي موازن للأرض، ثم أنزل ساقك لأسفل. حافظ على وركيك باتجاه الأرض هنا أيضا. 3 مجموعات من 15 تكرارا لكل ساق ستفي بالغرض. ركلات الحمار يستهدف بعض العضلات التي يشغلها الرفع المعكوس: عضلات المؤخرة والركبة والفخذين وأسفل الظهر وعضلات الجذع والذراع. 7. رفع الورك. استلق على ظهرك مع ثني ساقيك عند الركبتين وذراعيك إلى جانبيك. ارفع الوركين في الهواء بالضغط على عضلات الجذع والمؤخرة ليستقيم جسمك من ركبتيك إلى كتفيك. ابقى هكذا لبضع ثوان، ثم أنزل جسمك دون لمس مؤخرتك للأرض. ستصعد من جديد مباشرة.
مرة أخرى 3 مجموعات من 15 تكرارا كل يوم ستجعلك تنظر إلى المرآة لترى عضلات الركبة والبطن وأسفل الظهر أقوى ومشدودة أكثر في شهر واحد. 8. ضغط الجدار. وللختام إليك التمرين الأخير في تدريبي الصباحي. خذ وضع تمرين الضغط على الجدار يفصل بين يديك عرض الكتف. بالحفاظ على ثني ذراعيك ابتعد عن الحائط حتى تتكئ عليه بزاوية 30 درجة. حافظ على كامل جسمك مستقيما وشد مؤخرتك وساقيك وعضلاتك الأساسية. أدر ذراعيك وادفع نفسك بعيدا عن الحائط إلى وضع مستقيم تقريبا، ثم اثني المرفقين مجددا وأنزل نفسك ببطء نحو الجدار. تحكم في حركاتك حتى لا تصدم وجهك في الحائط مباشرة. قم ب3 مجموعات من 15 مرة وزد عليها كلما اكتسبت القوة. إن أردت تحدي نفسك أكثر أبعد قدمك عن الجدار لجعل التمرين أصعب. لا يستغرق التدريب كاملا الكثير من الوقت، وأفضل ما فيه أنه يشمل أهم مجموعات العضلات دون حاجة لأدوات خاصة. إن ثابرت عليه يوميا فستبدأ برؤية النتائج في غضون شهر، لكن إن أردت المزيد من التحفيز فإليك بعض أفضل النصائح فيما يتعلق بالتمرن في المنزل. أولا، تمرن في الصباح. بحلول المساء يكون معظم الناس متعبين جدا بعد يوم طويل من العمل أو بالدراسة، فلا يسعهم بذل جهد للتدرب أو حتى الحركة. كما أن التمرن صباحا يساعد في إيقاظك ويشعرك بالحيوية طوال اليوم. اسمع مني، إنه فعال أكثر من تكسير زر الغفوة أو دش طويل. إن كنت حديث العهد بالتمارين فابدأ بعدد مرات أقل وزد مستوى الصعوبة قليلا مع كل يوم. رغم أنك لست بحاجة للذهاب للنادي الرياضي ويمكنك أداء التدريب وأنت في البيجامة، لكنك عليك الحصول على ملابس رياضية رائعة. أقسم أن مجرد ارتداء ملابس الرياضة يحفزني للتمرين. أبقي حقيبة الرياضة قريبة منك دائما، مثلا في مكتبك أو سيارتك. من يعرف متى قد تتاح الفرصة لممارسة تمارين سريعة. استمر في تطوير روتينك وحاول إضافة تمارين كارديو. تفيدك حقيبة الرياضة المحمولة عندما تود ممارسة العدو بعد العمل. يمكنك البدء في إضافة الأوزان أو استخدام حبل المقاومة لزيادة الصعوبة. ركلات الحمار بحبل الرياضة تصبح أصعب بكثير. إن كنت لا تملك الوقت لروتين كامل، أضف بعض اللياقة إلى حياتك اليومية، كأن تعتاد عمل 10 تمارين ضغط قبل فحص حسابات الشبكات الاجتماعية أو تناول وجبة خفيفة. أحب القيام بالقرفصاء وقفزات جاك في فواصل الإعلانات عندما أشاهد التلفاز. تنزه في عطلة نهاية الأسبوع. وأنت في طريقك تواصل مع أصدقائك على الهاتف. هواء نقي وأصدقاء ولياقة بدنية، 3 طيور بحجر واحد. بالحديث عن رفاقك يمكنك دائما العثور على شريك تمارين يعمل على تحفيزك. هل لديك أي نصائح أخرى حول كيفية